Bonjour, salam alaikum, شراكم البنات ان شاء الله تكونوا بيان ولا غير moi ça va الحمد لله. اليوم جيتكم بهذه لا فيديو على جال لي برودوي توب اي لي برودوي فلوب كما يقولوا. هذه لا فيديو شفتها بزاف عند يوتيوبرز. اليوم حبيت نبارطاجي معكم كلكو برودوي اللي استعملتهم انا وخرجوا عليا وكلكو برودوي اللي استعملتهم وما خرجوش عليا. دونك نبداو لا فيديو على بركة الله. نبداو بلي فيديو توب اللي خرجوا عليا انايا وصلت روحي فيهم اللي نصيبهم في هذه لا بوكس. دونك الحاجه الاولى اللي حنبدا بها هي لي كريم هيدراتونت اللي استعملتهم ريسامون. يعني هذو لي برودوي عندهم ابوبري واحد الام موا هما عندي وكاين لي كتر وميم لي برودوي فلوب ان موا حتى دو موا، يعني حتى سيتهم بيان باش حنقول لكم بلي ما خرجوش عليا. لي برودوي اللي نبدا بهم هي هذا لو بروميير برودوي، هذا من عند لا مارك كريم سوفت. هذه سي نوفيل مارك، هنا سي ديباركي اون الجيري. لا كريم تاعهم موان شير اي اون ميم طون عندها ليدراتاسيون تاع نيفيا سوفت. كي نقول لكم نيفيا سوفت سوا في الريحه سوا في لا تيكستور، ان شاء الله تكون تبان لكم لا فيديو بيان. ريحتها بزاف شابه والهيدراتاسيون تاعها بزاف مليحه. بور سون بري دير وقيلا 19000 ولا 200 دينار، 20000 يعني 20000. هاي لا مارك اسمها بو بارفيت كريم سوفت. دوزيام كريم اللي نهضر لكم عليها كريم دو كور، هي من عند ميكسا. هذه ميكسا بونسمون بزاف شابه، هذه بور لي بو سيش، يعني استعملوها وما تخافوش منها. لو بو فيه وقيلا 300 ml، هاي لك فيه 300 ml. لا تيكستور تاعها بزاف شابه، ريحتها بزاف شابه. انا سيتها كي كانت لابو تاعي تري سيش باسكو عندي لابو سيش. شوفوا ديجا لا بروف ما فيهاش لداخل، قعدت لي منها غير شويه. هذه نعاود نشريها، امبوسيبل ما نشريهاش. لو بري تاعها شريتو ا 1500. Le pot شريتو à 1500 ومشيتها هنا تاع لامبورطاسيون. سي لا ميور ميكسا اللي اتيليزيتها في لو كور تاعي. ريحه، تيكستور، هيدراتاسيون، elle hydrate super bien. troisième produit اللي نقدر نهضر لكم عليه هو هذه لا كريم هيدراتونت تاع ياغورت بادي ياغورت. هذه جبتها ماشي منا في الحقيقه، جبتها جابوها لي من دبي من عند لا مارك بادي شوب. جابوها لي من بادي شوب، لا مارك فلاور اسمها روز فلاور. هذه لا تيكستور تاعها توب. Le parfum تاعها il est excellent, elle tient toute la journée ou en même temps elle hydrate. يعني كاين دي كريم هيدراتونت يشدوا لك و en même temps ما يدراتيوش. هذه فيها 3 en 1 hydratation parfum و elle tient super bien. فيها 200 ml. لا بروف شوفوا شحال راني كاليه منها، ان شاء الله تبان لكم لا فيديو برك. هذه جاني ان كوفري فيها بارفان وهذه كريم دو كور وفيها ان غوماج خلاص لي جاي نوار. باغ كونطخ لو غوماج ما يديرو والو. لو بارفان ال تيان ولا كريم هذه ال تيان، بصح لو غوماج خساره ولو بو تاعو جاي كبير. مازال عندي لو بو نوريه لكم، يعني كشغل كديريه في الماء مي غومي ما والو. دونك عندي هذه تاع فيكتوريا سيكريت، هذه شير لوف. هذه ريحتها بزاف شابه البنات. كي نديرها تشد لي 48 في لو كور تاعي. وي 48 مي شريتها امبورطاسيون، مشريتهاش يعني من لي ماغازان اللي يبيعوا باسكو نشوف فيهم راهم لا بلوبار راهم يدغلوا في فيكتوريا سيكريت ماش تدخل لا فري. باغ كونطخ هذه شريتها كابا على واحد ب 3500. عندها ابوبري واحد 6 موا، يعني مازال لي منها شويه مي نعاود نشريها. ريحتها شابه و ال تيان ال هيدرات فاني بارمي لي كريم اللي نعاود نشريهم تاع فيكتوريا سيكريت. هايلك عندي هذه تاع كاليديرم كريم دو نوي ا باز دو ويل دارغون. هذه مع الاول في الديبي كانت عندي شغل اون ديسيبسيون منها، تالمون سمعت بزاف عليها وتالمون هضروا لي بزاف عليها، قلت لا غنشريها ونسييها. كي شريتها وسيتها في الديبي ما عجبتنيش البنات،
ما عجبتنيش الكراف، حتى حطيتها دو كوتي. اون فوا طحت اون بان، ما كانوش عندي لي كريم هيدراتونت تاعي، قلت ولا غير تيان نعاود نولي هذه معليش نديرها في وجهي باش ما نقعدش باسكو عندي لا بو تري سيش. دونك كنت درت ان غوماج في وجهي ومسحت بلو دروز ومن بعد درتها. مي فريمون عطاتني واحد لي ريزولتا في الليل، صباح وجهي كشغل درت اون كريم كشغل درت اون كريم هيدراتونت بلوس ان سيروم في وجهي. يعني نفاليديها مع الاول قلت لك ما عجبتنيش، مي دوكا نفاليديها بور سون بري نعطيها حقها. elle fait 350 دينار، 35,000 وتصبوها كاع في لي كوسميتيك. عندنا تاني هديه لا كريم كريم ريباراتريس تاع ميكسا، بزاف شابه بزاف هايله. هذه شريتها في الشتاء وعاود شريتها هذه المره. يعني كوم انايا قلت لكم لا بوسيش، دونك نسحق توجور لي كريم هيدراتونت تكون اوت هيدراتاسيون. هذه ست روحي فيها ميكسا انتونس بزاف شابه. ميم لا تيكستور تاعها تجي ثقيله، يعني انوا تقدر دير لكم يديكم بين الزوج. قريب تخلص لي لا بروف. هذه الدوزيام اللي شريتها وجو كونت نشري واحده اخرى بور سون بري 650 دينار، 65,000. هايله. يعني شريت في دي مارك واحد اخرين، مي ميكسا شتا لا ميور بور مي مان. عندي هذه لا كريم هيدراتونت تاع اوليف كريم، هذه تاع لامبورطاسيون. شريتها بزاف مليحه، مي دوكا البروبليم ماهيش ديسپونيبل. هاي هيك فتجي بو بارفيت ا باز دو ويل دوليف تاع ليتالي تاع لامبورطاسيون. لو بري تاعها يدير 45,000، مي الي اكسيلونت. شحال فيها؟ فيها 100 ml. كنت نديرها صباح في الليل، يعني ماشي شرط دو جور. هاي لا بروف كملتها قعدت منها غير شويه، مي نحوس عليها نعاود نشريها باسكو عجبتني وخفيفه وريحتها شابه، تقعد لابو تاعك فريش. عندي هذه كريم دو بيي فازلين من عند لا مارك فازلين. شو نقول لكم البنات، هذه الماسوفي لافي. واحد الوقت جانيك شغل تشقق في رجليا حاشاكم. اللي كريم اللي درتهم ما خرجوش عليا، ميزا بار هذه الميكسا اللي هضرت لكم عليها، هذه داوات لي رجليا حاشاكم. وهذه الماسوفي لافي سانسيرمون. كنت نغسل ونشف بيان، درت فوطه سبيسيالمون بور لي بيي، و ابري نديرها كي نكمل كامل صوالحي يعني ونرقد. ما نحملش راه ندير لي شوسيت ونرقد سانسيرمون، كنت نديرها ونرقد. الما سوفي لافي البنات بور سون بري ديال 28,000 وكاين يبيعوها 25,000. هاي لا بروف ما قعدتليش منها بزاف، ديجا البارح درت منها في الليل كيما دوجت. هذه نعاود نشري منها بارمي لي برودوي اللي فريمون عجبوني نفاليديها. كاين دي برودوي تاع لي بيي حاشاكم كي ديروهم رجليكم يعرقوا يسخنوا، هذوك ما نحملهمش، دونك هذه جو لو فاليد 100%. ندوزو كوتي بروم، كوتي بارفان. كوتي عندي هذا لو بروم كوربوريل تاع فوليوم، فوالا هو اسمه لايك لايف. يعني شوفوا باش نقول لكم زعما هذاك لو بارفان يجي فور ولا هذا او كونترير يشموا فيكم ريحه لا فريشور، ريحه النقاء، ريحه باش نقول لكم يندير سورتو ريحته بزاف شابه، سورتو في لا بلاج. انا كنت كي نعوم كي نخرج ندير منه. بزاف يسقسوني يقولوا لي واش كديرها كون بارفان، نقول لهم سكان بغون ما يامنوش. لو بري تاعو 99,000 98,000، كاين يبيعوه حتى 1000 دينار. فوالا ها هو اسمه جاست لايك لايف. بغيم واحد اخر تاع فرفشه. بون فرفشه هضروا لي بزاف عليها، شريت بزاف لي بغيم تاعها. هاي باش تقدروا تشوفوا. هاو لو بري تاعو، البري تاعها سي 1000 دينار. هذه ريفافيل شكروا لي بزاف فيها، فينالمون ريحتها بزاف شابه. ميم بارمي لي بغيم اللي نديرهم كي نروح نخدم، نديرهم كي ندوش، نديرهم كي نخرج من البحر، كي ندير السبور. باسكو دي فوا كي نروح للسبور ما نحبش ندوش في لاصال حتى نجي للدار، دونك نحب ندير شويه هكا على جال ريحه العرق حاشاكم وكلش. كي نجي للدار باش ندوش. فرفشه جو لو فاليد، لي بروم تاعها بزاف ملاح. و بشيتي 3 بشيت
تشدلك ما تشدلكش 24 اور ولا عفسه تشدلك هذوك لي 2 اور ومن بعد تروح ريحتها يعني تعاودي تمشيتي فوالا هاي ريفابير. كوتي ديودورون عندي شريت هذه المره سانكس هذه لو بوشون روز انفيزيبل ديرمو. هذه يقول لك سانز الكول انتي بارابين انتي ترانسبارون ترانسبيرون عفوا. شوفوا انا دابيتود نشري لا بلو. لا بلو سي لا ميور سي parmi les déos اللي نقدر نهضر عليهم وشغل ناسومي هما لا بلو سانز الكول هايله حياتي كاع وانا نديرها واحد 8 سنين هكاك هي عندي. هذه المره حبيت نبدل عندي هذه وعندي الدوف تاع الكونكومبر اللي نسيي فيها ثاني بزاف مليحه. هذه مليحه و elle tient vraiment elle tient la journée ما نقولكمش 24 heures mais elle tient la journée. بالنسبه للبنات اللي يعرقوا بزاف جو بريفير يديروا الشب بارفيومي ويديروا فوقو هذا يعني يعطيهم واحد النتيجه ما شاء الله. يقدروا يخرجوا بلا ما يقعدوا يتحسوا على رواحهم. هذه بزاف مليحه قلت لكم انا كم انا نخدم وعندي لي ديبلاسمون بزاف نديرها وما نعرقش الحمد لله استروحي عليها. ولا بلو ثاني سي لا ميور. ما قلت لكمش بورسون بري دير 550 دينار 55,000. عندي هذايا هذايا لو تالك انشانتور. هذايا كنت اتيليزيتو ديجا من قبل الصيف اللي فات ومن بعد في الشتاء انا نحبس ليه تالك باسكو لاكو تاعنا ترياح وكلش عاودت وليت ليه في هذا الصيف. جو لو فاليد ديجا اني كاليه منه حاله. لو بري تاعو هذا الكبير 55,000 والصغير 45,000. جو بريفير تشرو الكبير يشد لكم حاله فيه 250 غرام. ماشي تاع هنا تاع لامبورطاسيون وقيله تاع السعوديه جو كوا. ريحته بزاف شابه. انا كيفاش ندير ابري لا دوش نشف بيان ندير لا كريم هيدراتون تاعي تاع لو كور كي تنشف بيان على لو كور تاعي ندير في لي زيسيل وفي لي بارتي انتيم يعني تقعد بروبر ميم تبيض لي بارتي انتيم. البنات تقدروا توتيليزيوه كتبييض توتيليزيوه avec des masques par exemple هذا le yaourt naturel توب. عندي هذا لودروز اللي شريته جديد اسمه لودروز تاع الرافع شريته 8000 عند شي شوب اسامه. ثاني بزاف مليح ما فيهش لو بارابين ما فيهش الكول ما نقولكمش ناتورال بصح خير من اللي راهم ينباعوا كولوري قلت لكم يدير 8000 بورسون بري جو لو فاليد. عندي هذه ويل اسونسيال جونسون شكون ما يعرفهاش تاع لي بيبي. هذه انا شريتها نوتيليزيها ابري ليبيلاسيون. ابري ليبيلاسيون ما نحبش لا فازلين نحب ويل جونسون نخلي لو كور تاعي يتشرب بيان. جو لو فاليد ميم كي ندير ايبيلاسيون بلا كريم ديبيلاتوار يعني ديريها تكالمي لك تري بيان هذيك الحريق تاع لا كريم ديبيلاتوار اون طولي بيها ولا جو لو فاليد اوسي. عندي هذا لو سيروم تاع بروتيليس البنات هذا شريوه وما تندموش. هذا واحد الوقت صوفالي شعري كنت دايره ان بالياج صوفالي مي شوفو. هذايا ا باز دو ويل دارغون بور لي شوفو سيك صح بور لي شوفو سيك يعطيك اون بريانس مي يزيد الشعر. ديري واش ديري كونتيتي مي يزيد لك شعرك او كونترير الشعرات تشربو. لو بري تاعو يدير انتر 250 دينار 25000 حتى 30000 كل ماغازان كيفاش يبيعوا مي جو لو فاليد. فوالا هاي لا مارك بروتيليس فوالا. عندي تاني هديه من هاد لا مارك بروتيليس ويل اون كريم. هديه في الحقيقه شريتها من عندها عانت شريتها سمعت يهضروا عليها شريتها في الديبي ما عرفتش كيفاش نيتيليزيها. كان عندي فلوريال سيد سواليس نديرها قبل لا دوش خرجت عليا قبل لا دوش نعمر شعري ندير بون كونتيتي ومن بعد ندخل ندوش خليها باغ اكزومبل 2 زور في شعري شوفوا لا تيكستور تاعها كيفاش تجي خفيفه وكاين يوتيليزيها ابري لا دوش. تاني ليتيليزاسيون تاعها يوتيليزيتها في البحر. كي رحت للبحر درتها قبل ما ندخل نعوم وكي خرجت ست شعري البنات
vraiment souple, vraiment souple. Réparation externe, pardon, extrême, réparation extrême. Pour les cheveux secs et abîmés, non gras, sans rinçage. يعني ديريها وما تغسلي ما والو. كاين يديروها افون بروشينغ، كاين يديروها ما يديروش بروشينغ. De toute façon je le valide pour son prix. دير je crois 28 000 مي مليحه مليحه. Voilà. Le produit suivant عندي هدايا le dissolvant تاع la marque Dermasoft. البنات انا راني نشري لي ديسولفون، يعني باسكو جوتيليز بزاف لو فيرني. هدايا مي ينشف لك لي زونغ تاعك، مي ينشف لك يديك، مي يابيمي لك لي زونغ. شري دي ديسولفون ابيميو لي ميزون. هذايا il est super bien pour le prix تاعو يدير 200 دينار 20 000. نروحو كوتي سولير اكران توتال. ما كاينش كيف نخرجوا بلا بيه سورتو في الصيف. هذا العام اتيليزي تاع لا مارك زورا بزاف مليح. اس بي اف 50. شوفوا لو تيوب شحال فيه 50 ام ال. انايا هذا صافي ان مو نيتيليزي فيه. نروح نخدم به نديرو الصباح. بون انا ماشي من لو جور اللي نعاود ليكران توتال في لا جورني، هذه جامي نقدر نديرها. دونك شريتو سي جوست للخدمه. قلت مع الاول نسيي باسكو المره نستعمل دوطخ مارك. هذه المره زورا نقول لهم يعطيكم الصحه ان برودوي جو لو فاليد. ما نشفليش الفيزاج تاعي، ما خلاليش هذيك البيوضيه في وجهي باسكو انا ما نحملش هذيك البيوضيه الصراحه. جو لو فاليد ديجا قريب يخلص لي اي جو كونت اشتي ان اوتر. عندي هدايا نيفيا. هدايا نيفيا سي اون كريم ديريها ابري لا دوش تكوني رايحه للبحر ولا خارجه. انا خليتها بور لا بلاج. كي نخرج من البحر نديرها. ريحتها واعره، ريحتها بزاف شابه وكشغل تباني فريش او ميم طون تبروتيجيك من السوليل وتعطيك هذاك لو برونزاج الشباب، هذاك لو برونزاج اللي نسحقوه. فيها اس بي اف 15 بور الماء. هايله 200 ام ال. شريتها هذه اون برومو، هي دير 110 000. شريتها اون برومو ب 95000 واقيل 95000. عندي troisième برودوي تاع البحر هو هدايا نيفيا افتر سون. هذايا شغل تمشيتي به يجيك شغل ما. هذا en même temps يبروتيجي en même temps c'est un parfum. اني نديرو انا كي نروح البحر فيه كيف 200 ام ال. يجي بزاف ليكيد. نوريكم كيفاش، شوفوا كيفاش يجي بيض. ما تخافوش من هذه البيوضيه، هذه البيوضيه تروح فوالا تروح ديك عندك لو كونتاكت مع الشمس مع الماء. و لو برودوي ما يروحش مع الماء، il tient 24 heures. ريحته بزاف شابه، ريحته بنينه. ندوزو كوتي شامبوان. كوتي واش نقول لكم البنات تريزومي لو شامبوان اي ابري شامبوان بور لي شيفو كولوري. البنات اللي دايرين بالياج، اللي دايرين كولوراسيون ديكولوراسيون لي ميش، هذا يصوبيكم والله غير يصوبيكم. اني شاريه دي شامبوان ما حبيتش نحطهم كوم برودوي فلوب باسكو انا شعري جي لي شيفو سيك و en même temps نخلط بزاف سبايغ البنات. دونك ما نقدرش نحكم على ان برودوي في شعري بالك مليح بور لي شيفو نورمال. في شعري انا ما خرجتش عليا. دونك تريزومي بارمي لي شامبوان اللي نعطيهم نيميرو 1 باسكو فريمون خرجوا عليا و سوفيو لي شعري. هدايا شامبوان اي كونديسيونير تاعو. سي كونديسيونير كي تقرا كونديسيونير سي لابري شامبوان. Voilà, à base de huile d'argan ou huile d'amande douce. Je le valide. Déjà, c'est le troisième flacon. وانا نشريهم. كوتي ايبيلاسيون البنات. حبيت نهضر لكم على هذه لا مارك غاليه البنات. انا نيبيلي بلا سير. ديجا راني درت دوكا شوف السير يتسخن
مي هادية دي فوا كي نكون هكا مزروبة ولا نيتيليزيها. سي لا كاتريام فوا وانا نيتيليزي فيها. فريمون ميم كي تنوض الشعر تنوض شعرها رطبة. شريت اباز دو مونت فريش. ميم تكوني مزروبه 3 مينوت تكون ليبيلاسيون تاعك واجده. لو بري تاعها سي 20 دينار ولا 25 دينار، سا ديبون لو ماغازان شحال يبيعها، مي جو لو فاليد. هايله، ريحتها شابه، ديريها في لاصال دو ما تطلقش الريحه بزاف. او ميم طون موراها تخلي لك لابو تاعك حنينه، ماشي كيما لي كريم ديبيلاتوار اللي موراها تجيك الحكه. ما تحمليهاش، ريحتها ديجا في لاصال دو ما تحمليهاش، يدخل موراك سي جينون. هذه نديريها وما تخميش في الدار. او ميم طون عندي هذوما لي بي الواكس تاع لا مارك فري مارك. هذوما شريتهم يوتيليزيتهم في الحقيقه في الفيزاج ديالي. ملاح ما نقولكمش 100%، ملاح 80%، يعني لازم ديري وتعاودي، مش كيما لي واكس الاخرين. النواغ هذوما خير من لي كولور اللي شفتهم انا من قبل، باسكو تبين لك الشعره و او ميم طون لابو تاعك ما تحرقهالكش. انا ندير التالك ونبدا نحي بها. فريمون الريزولتا تاعها مليحه، هكا ايبيلاسيون ميزون. لي سورتي الخطره نحيت بها ثاني ملاح، شدوا لي حتى 10 ايام كيما لي صالون ديستيتيك. هاي لا مارك فري مارك. لو بري تاعها يدير هذه الصغيره وقيلا 25000 نورمالمون، 20000 à 25000. فوالا. عندي هديه تاني دياديرمين، هذه بيبي كريم وفيها بيبي موس وفيها لي فيتامين مليحه، عجبتني تاع الصيف، ولا موس تاعها خفيفه. فوالا شوفوا ديجا اتيليزيتها، وتعطي لابو تاعك لا كولور شابه، ان تان لومينو وخفيفه على لابو ومليحه للصيف. لو بري تاعها سي 125000. تصيبوها جينيرالمون في كاع لي كوسميتيك، واسمها دياديرمين بيبي كريم بلس ليفت، مليحه شابه. نجوزو لي لانجات. ما كاش فينا في الصيف اللي يوتيليزي لي لانجات طونوبيل ولا. شريت هذه لا مارك، عجبتني ريحتها بزاف شابه، فيها 100 دير 11000 ولا 12000. باغ كونطخ هذه جوي، هذه بالخف تنشف البنات، ريحتها شابه بصح بالخف تنشف. غوز جوري، فيها 72 نورمالمون بياس، مي بالخف تنشف بارابور الهديه. هذه كونفور وريحتها بزاف شابه. نروحو ايه شريت ان ليسور، حبيت نبارطاجيه معاكم من عند لا مارك ماك. شريتو اون برومو البنات، الخساره على بواط رميتها. هاوليك يشعل منه لي بوطون، يشعل منه، تزيدي له من تنقصي له منه، تزيدي له منه. يلحق حتى 75 دوغري، ما يحرقش الشعر. يسخن بالخف 5 مينوت يسخن. البوكلاج تاعو موين ماشي فور، بارابور عندي ان اوتر ليسور البوكلاج تاعو هايل. هذا لا مارك ماك، شريتو 5500، كان يدير 8000 نورمالمون، مليح. وكاين دي ماغازان داروه ا 4000. بون ما شفتهمش، مي يجي ديجيتال كاع منا. هذاك جو فو ديكونساي بيه باسكو كان عندي واحد هكاك وبالخف يتحرق. نجوزو كوتي بيريود البنات، كوتي منا جيت نهضر لكم على هادوما لي سيرفييت تاع اوين تاع لو بيتي باكي يشبهوا الاولويز. انا كي شفتهم على بالي اولويز كي رفدتهم. فريمون شوفوا البنات، فيها فيها 8 فيها 8 تجي داخل هكذا. هذه تقدري ترديها معك في الصاك، هذا ترديها معك في الصاك. عن بالي اولويز كي شريتها البنات فينالمون لا سي اوين هايله، عجبتني جو لو فاليد بارابور لدوطخ مارك الجيريان ولا تورك ولا اللي هي. عندي هذا تاني في لو غران فورما، هذه في ايطون نورمال. لو طون نورمال نيتيليزي هذوما ماكسي كونفور، هايلين البنات تاع اوان بارابور دوطخ مارك. انا جو لو فاليد وخرجوا ليا. دونك هذوما بالنسبه لي برودوي توب اللي نقدر نهضر لكم عليهم، وانايا سيتهم ونفاليديهم.